في صباح 20 إبريل سنة 1889 وفي بلد صغيرة اسمها براوناو إن في النمسا، اتولد طفل محدش كان يعرف إن اسمه هيبقى بعد سنين من أكتر الأسماء اللي هتهز العالم: أدولف هتلر. البيت اللي اتولد فيه كان متواضع، لكن جوه كان فيه صراع من أول لحظة. أبوه إلويس هتلر كان موظف صارم في الجمارك، رجل معروف بحدة طبعه وصوته العالي وإصراره إن كلمته تمشي. على الناحية التانية أمه كلارا كانت مثال للطيبة والحنان، مكرسة حياتها لأولادها، خصوصا أدولف اللي بقى المفضل عندها من بدري جدا. من صغره هتلر كان طفل حساس وبيهرب لعالم الخيال، كان يحب يقعد بالساعات يرسم بيوت صغيرة، كنايس وجنود واقفين في صفوف. الرسمة بالنسبة له مش مجرد تسلية، دي كانت نافذة لعالم مختلف، عالم هو اللي بيخلقه. لكن في البيت المواجهات كانت شبه يومية. أبوه كان عايز ابنه يدخل السلك الحكومي زيه أو يشتغل في الجمارك، وأدولف كان بيرفض لأن قلبه كله كان مع الفن. المدرسة بالنسبة لهتلر كانت رحلة غريبة. في سنين كان شاطر ومتفوق، خصوصا في المواد اللي فيها تاريخ وأدب. كان عنده قدرة يحفظ قصص الملوك والمعارك ويفضل يكررها كأنه هو اللي عايشها. لكن في المواد العلمية والحساب كان ضعيف جدا، المدرسين وصفوه انه مش ملتزم وعنيد. ولما عمره بقى 13 سنة في سنة 1903 اتوفى ابوه فجأة. وفاته كانت نقطة فاصلة. هتلر حس بحرية أكبر، لكن كمان فقد الحاجز اللي كان بيمنعه من الضياع. دلوقتي الطريق قدامه مفتوح بس مليان غموض. بعد وفاة الأب، أمه بقت محور حياته. حبها كان مبالغ فيه لدرجة إنه ما كانش يتخيل إنه يعيش من غيرها، لكن في نفس الوقت بقى عنده رغبة يثبت نفسه في الفن. قرر يتقدم لاختبارات أكاديمية الفنون الجميلة في فيينا سنة 1907. دخل الامتحان بثقة، لكنه اتصدم بالنتيجة، مرفوض. قالوا له صراحة موهبتك مش كفاية. بالنسبة لهتلر دي كانت إهانة. وفي نفس السنة الضربة الكبرى جت عليه، أمه اتشخصت بسرطان الثدي. هتلر شافها وهي بتتعذب يوم ورا يوم. حاول الأطباء يوقفوا المرض لكن مفيش فايدة. في ديسمبر 1907 كلارا ماتت. هتلر اللي كان متعلق بيها تعلق غير عادي انهار، حس ان الدنيا فاضية وانه لوحده تماما. هرب تاني لفيينا، العاصمة اللي كان شايفها حلمه. لكن الحلم اتكسر للمرة التانية. قدم في أكاديمية الفنون مرة تانية واترفض تاني. دلوقتي بعدش عنده بيت، مفيش أهل ومفيش مستقبل واضح. السنين اللي بعدها كان مشرد، بينام في ملاجئ الفقراء، بيعيش على فلوس قليلة من بيع رسومات صغيرة. لكن رغم الجوع والبؤس كان بيقضي ساعات طويلة في المكتبات العامة، يغرق في كتب عن التاريخ الألماني والفلسفة والسياسة. وفي شوارع فيينا سمع خطابات قوميين متطرفين بيحملوا اليهود مسؤولية مشاكل المجتمع. الأفكار دي بدأت تترسخ جواه وتتحول من مجرد كلمات لأيديولوجية كاملة. 10 سنين تقريبا عاشها بين الضياع والجوع، لكن برضه بين تكوين رؤية سوداوية للعالم. في صيف 1914 رصاصة في سراييفو قتلت ولي عهد النمسا، وأوروبا كلها اشتعلت. بالنسبة لشاب ضايع زي هتلر، الحرب كانت فرصة للخروج من العدمية. اتطوع فورا في الجيش الألماني وتعين جندي بسيط في الجبهة الغربية. الحرب علمته كل حاجة عن القسوة. عاش في الخنادق وسط الطين والبرد والجثث، شاف أصدقاء واحد ورا التاني بيموتوا جنبه، اتصاب مرتين واتكرم بالأوسمة على شجاعته. لكن الأهم من ده كله إنه لقى لأول مرة بيت بينتمي ليه، وهو الجيش. 4 سنين كاملة عاشها على أمل إن ألمانيا هتنتصر. لكن في نوفمبر 1918 الخبر اللي قلب حياته: الهزيمة. ألمانيا وقعت على استسلام مذل. بالنسبة لهتلر دي مش هزيمة عسكرية، دي طعنة في الظهر. السياسيين المدنيين باعوا الجيش. الفكرة دي سيطرت عليه وبقت المحرك الأساسي لغضبه بعد الحرب. بعد الحرب ألمانيا كانت في حالة انهيار. التضخم كان جنوني، الناس محتاجة شوال فلوس عشان تجيب رغيف عيش. الجوع والبطالة مسيطرين. وسط الفوضى دي هتلر لقى طريق جديد. في سنة 1919 حضر اجتماع حزب صغير اسمه حزب العمال الألماني، مجرد مجموعة من الناس بيتكلموا عن القومية والعداء لليهود. لكنه أول ما وقف يتكلم كل اللي قاعدين اتفاجئوا.
صوته، طريقته، نبرته كلها كانت مختلفة. اكتشف موهبة جديدة وهي الخطابة. بسرعة الحزب اتغير بقى الحزب النازي، وهتلر بقى زعيمه. قدر يحشد آلاف الناس بخطاباته النارية اللي بتجمع بين الوعد بالخلاص وخلق عدو واضح، اليهود والسياسيين اللي خانوا ألمانيا. في 1923 قرر انه الوقت جه ينفذ انقلابه، انقلاب بيرهول، لكن المحاولة فشلت والشرطة سيطرت وهتلر اتقبض عليه. في السجن بدل ما ينهار استغل وقته، قعد يكتب كتاب سماه كفاحي. الكتاب كان مزيج من مذكرات وأفكار سياسية، في شرح بالتفصيل رؤيته زي تفوق العرق الآري، ضرورة القضاء على اليهود، وحلم ألمانيا تسيطر إن هي على أوروبا. الكتاب ده ما كانش مجرد كلام، ده كان خطة حقيقية. بعد 9 شهور خرج من السجن. المرة دي قرر يلعب اللعبة السياسية بذكاء، يوصل للسلطة مش بالسلاح لكن بالصناديق الانتخابية. السنين اللي بعدها كانت تمهيد لصعود غير مسبق. الحزب النازي كبر، بقى عنده ميليشيات شبه عسكرية وصحافة تنشر دعايته. وفي 1929 الكساد العظيم ضرب العالم، ملايين الألمان خسروا شغلهم، اليأس عم البلد. هنا ظهر هتلر كأنه المخلص. خطبه وعدت بالعمل للجميع وبعودة كرامة ألمانيا. الناس صدقت، وفي سنة 1932 الحزب النازي بقى أكبر قوة في البرلمان. وفي يناير 33 الرئيس هندنبورج اضطر يعين هتلر مستشار. بعدها بشهور كل السلطة بقت بين إيدين هتلر. من اللحظة دي ألمانيا دخلت عصر جديد، كل حاجة اتغيرت، الإعلام والتعليم والثقافة كلها تحت سيطرة الدعاية النازية. صورة هتلر كانت في كل بيت. بدأ في إصدار قوانين عنصرية، حرم على اليهود مناصب معينة، منع الزواج المختلط، وأقصاهم من المجتمع تدريجيا. في نفس الوقت أطلق مشاريع ضخمة إعادة تشغيل الاقتصاد، الطرق السريعة، مصانع السيارات، التسليح. ملايين الألمان شافوا إن فعلا الراجل ده أنقذ بلدهم، لكن الحقيقة إنه كان بيجهز لحرب شاملة. في 1 سبتمبر 39 دبابات ألمانيا دخلت بولندا، وبعد يومين بريطانيا وفرنسا أعلنوا الحرب. العالم كله اشتعل. في أول سنتين الانتصارات كانت مذهلة، بولندا سقطت بسرعة، فرنسا انهارت، أوروبا الغربية كلها بقت تحت سيطرته. حتى إن كتير من الألمان شافوا إن هتلر عبقري عسكري، لكن غروره خلاه يرتكب خطأ قاتل. غزو الاتحاد السوفيتي في 41 في البداية انتصر، لكن مع دخول الشتاء الروسي الكارثة بدأت. الجنود الألمان ماتوا من الآلاف من البرد والجوع والمقاومة العنيفة. ومع دخول أمريكا الحرب بعد بيرل هاربر، ألمانيا بقت قدام قوة هائلة. من 43 الهزائم بقت تيجي واحدة ورا التانية، ستالينجراد، نورماندي، وقصف برلين. وفي الخلفية واحدة من أبشع الجرائم في التاريخ كانت شغالة، الهولوكوست. ملايين اليهود اتجمعوا في معسكرات الإبادة، أوشفيتز، تريبلانكا، دخاو، بالغاز والجوع والعمل حتى الموت. اتقتلوا في إبادة ممنهجة. مع بداية 45 الجيش السوفيتي وصل أطراف برلين، المدينة تحولت لأنقاض. هتلر انسحب للبنكر تحت الأرض، هناك كان معزول تماما، غارق في أوهام النصر اللي مش ممكنة. في الأيام الأخيرة اتجوز إيفا براون شريكته القديمة، كان زفاف صغير في غرفة مظلمة أشبه بوداع للحياة، لكن النهاية كانت قريبة. في 30 إبريل 45 قرر انه يضع حد لحياته. جلس في غرفة صغيرة ومعاه ايفا، هي اخدت السم وهو حط مسدس على راسه وضغط الزناد. بعدها حرقوا جثته بسرعة. هتلر مات، لكن اثره ما ماتش. الحرب العالمية التانية سابت وراها اكتر من 60 مليون قتيل ودمار غير مسبوق. الهولوكوست بقى جرح مفتوح في تاريخ البشرية. قصة هتلر مش بس قصة ديكتاتور، هي كمان تحذير أبدي. ازاي شخص واحد بدايته كان الطفل بيحلم يبقى رسام ممكن يتحول رمز للشر المطلق لو اتجمعت الظروف والفكر المتطرف والإحباطات الشخصية. وكده نكون خلصنا قصة أدولف هتلر النهاردة. لو عجبك الفيديو اعمل لايك واشترك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.